ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكويسين يا رب وفي احسن حال. بصور لكم فيديو في توقيت غريب شوية، الساعة 3 الفجر. مش عارفة هنزله الساعة كام، بس هو حاليا انا بصور الساعة 3 الفجر. لان بصراحة انا مبسوطة ان انا اخيرا خدت خطوة في حياتي، وهبدأ اعمل حاجة جديدة لنفسي. اخيرا بدأت ان انا افكر بره الصندوق. لا، انا من بدري جدا، من فترة كبيرة جدا وانا عمالة افكر بره الصندوق، بس قصدي ان انا اخيرا نفذت وعملت حاجة. اشتريت شوية حاجات كده هوريها لكم ان شاء الله في الفيديو ده. انا عاملاه النهاردة علشان خاطر اوريها لكم، واوريكم ايه ابسط حاجة ممكن تبدأوا بيها كمشروع من البيت. اتكلمنا في الفيديو اللي فات وقلت لكم عن شويه افكار، جمعت لكم كده كام فكره مشروع ان انت تقدري تعمليهم من البيت لو انت طالبه وما عندكيش وقت ان انت تشتغلي وتقعدي بره البيت وقت طويل، او انت ست بيت متجوزه او معاكي اولاد ومش هتعرفي تنزلي وتسيبيهم وتشتغلي بره وقت طويل. فانا كمان نفس الحكايه، عندي بيت ومعايا طفل صغير، فحاولت ان انا افكر بره الصندوق. طبعا بعد ما استلمت الشهاده بتاعه التخرج بتاعتي ما لقيتش اي وظيفة بصراحة او اي شغل ممكن ان هو يبقى مناسب معايا كست بيت ومعاها طفل وكأنه ان هو يناسب ليا كدخل والكلام ده كله. فقلت ليه ما اعملش مشروع من البيت وتبقى حاجة بسيطة جدا جدا ومش مكلفة. اتكلمنا عن مشاريع كتير وقلت لكم من ضمنهم مشروع صناعة الشموع المعطرة. المشروع ده ناجح بطريقة رهيبة، وفي ناس كتير كتير جدا بتتكلم عنه، وشفت ناس كتير على الصفحات على الفيسبوك وعلى التيك توك وكده بتتكلم عنه كتير وبتشرح شغل وان هي ناجحة فيه. علشان كده قررت ان انا اجرب في حاجة بسيطة او شوية حاجات. بدأت بأقل الإمكانيات أو الأساسيات اللي أنا ممكن أبدأ بيها. بعد كده لو لقيت الدنيا مشيت معايا وإن شاء الله بإذنك يا رب، بإذنك يا رب، هحاول ان انا امشيها واكملها. لان الشخص ذات نفسه هو اللي بايديه ان هو يكمل، وهو اللي بايديه ان هو يقع. مش من اول سلمة او من اول مثلا خطوة خلاص هقع واقول المشروع فشل معايا. لا، مفيش حاجة اسمها كده. يعني مثلا عملت المشروع اهو، هيعدي شهر اتنين تلاتة محدش طلب مني حاجة او محدش يعني تفاعل مع المشروع بتاعي او جابلي نتيجة ربح او جابلي العائد اللي انا دفعته فيه اللي هو المبلغ الصغنن اللي هو رأس المال بتاعي. دي مش مشكلة خالص، ما فيهاش اي مشكلة، عادي. ياما ناس بتقع وبتفضل ساندة نفسها كده لحد ما بتنجح كده بسرعة الصاروخ، بتنط تلاقيها نطت فجأة بسرعة الصاروخ. وطبعا في نماذج كتير جدا جدا مشرفة. فعلشان كده مش عايزاكي ايا كان انت بدأتي بايه، طالما بتحبي الحاجة وبتديها اهتمامك وبتديها تعبك وجهدك، ربنا والله ربنا عمره ما هيضيع تعبك. ربنا عمره ما هيضيع تعبك طول ما انت بتسعي وطول ما انت بتحاولي دايما على الارض. طول ما احنا عايشين كده وبتحاولي انك تعملي اي حاجة نبذة بسيطة، بس ان انت تعملي لنفسك كيان وتعملي لنفسك دخل يساعدك في مصاريف البيت او كأنت شخصيا مصاريفك انت شخصيا، ربنا عمره ما هيضيع تعبك. ودايما افتكري ان ربنا واقف جنبك ومعاكي على طول. ربنا معانا كلنا، واقف جنبنا كلنا، هي ماشية بستر ربنا اصلا. الحمد لله. طيب، عايزه اميل الكاميرا شويه عشان اوريكم فرشه الترابيزه. عايزه اوريكم شويه الحاجات الحلوه البسيطه دي اللي انا جبتها. حاجات بسيطة جدا جدا، بس ان شاء الله تكون بداية خير ليا ولأي حد. يا رب ربنا يكرمه ان شاء الله. حابب ان هو برضو يعمل حاجة زي كده، مش شرط الشموع، شوفي انت حابة ايه. بس انا يعني من وجهة نظري قعدت فترة كبيرة اتعلم في الشموع. زي ما قلت لكم الفيديو اللي فات، انا كنت بحب الريزن جدا وقعدت فترة كبيرة ان انا اتعلم في الريزن. بس لما عرفت ان هو بيطلع ابخرة وغازات سامة وما ينفعش غير في شروط معينة عشان انا كمان معايا طفل صغير، فقلت خلاص بقى مش مشكلة نكمل في الشموع. الشموع حلوة جدا جدا وقريب جدا جدا ان شاء الله ربنا يكرمني وهكمل. هحط جنب الشموع حاجة تانية هخليها لكم مفاجأة برضو، وما قلتهاش في الفيديو بتاع المرة اللي فاتت. مشروع برضو جديد مش قلته في الفيديو اللي فات، بس ان شاء الله يبقى حلو برضو ليكم.
اول حاجه يا ستي، مبدئيا كده انا بحط لكم كده شويه صور علشان خاطر تشوفوا انواع الشموع والجمال بتاع الشمعة لما بيطلع. في شموع عبارة شمعة عادية، وفي شمعة فواحة. بصوا، ده اول حاجة قالب البابلز. القوالب عموما كتير جدا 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 فوق ما تتخيلي. الشموع اشكال والوان كتير قوي. اول حاجة ده قالب البابلز الكبير. طبعا انا بنزل لكم صور عشان تشوفوا شكله بعد ما بيتعمل، ما بيبقى شمعة يعني بيبقى شكله عامل ازاي. ده قالب البابلز الصغير، جبت منه قطعتين. وده قالب قلوب صغيرة كده. ده بينفع جدا فواحات او حاجة اسمها الفوندو. الفواحات دي بتتحط تحت حاجة شمعة مثلا عادية بتسيحيها، بتسيح الفواحة معاكي او الفندون القطعة الصغيرة دي، وبتطلع معاكي ريحة حلوة جدا كأنك حاطة معطر او كأنك مشغلة فواحة اللي هي بتاعة الكهرباء دي، بس دي بالشمعة احسن بكتير. تمام. وده برضو شكل تاني، قالب تاني. الورد ده كان عاجبني قوي. ده ينفع فواحات. الفواحات كمان ممكن ان انت بعيدا عن انك تسيحيها وتطلع ريحة حلوة للجو، ممكن ان انت تحطيها في الدولاب، في المفارش. العرايس اللي بتجهز هتخلي ريحة هدومك تحفة، هتخلي ريحة دولابك جميل جدا. اركنيها بس كده. الناس اللي معاها عربيات ممكن تحطي الفواحة فيها، تطلع لك ريحة تحفة. وروايح بقى كتير جدا جدا جدا. دول القوالب اللي انا جبتها بس. طيب، اساسيات الشمع او صناعة الشموع بتبقى حاجتين اتنين ما ينفعش ان انا استغنى عنهم. اول حاجة هي الترمومتر. الترمومتر الحراري دوت علشان يقيس درجة حرارة الشمع، لان انت عند درجة معينة لما بيوصل درجة انصهار الشمع لدرجة معينة بتبدأي تحطي العطر. تمام. العطر بتاعه اللي هو علشان تعملي شمع معطرة. طبعا الميزان، الميزان ده بتاع الاكل غني عن التعريف. انا كان عندي والله ورحت بعته، وقلت خلاص مش هينفعني في حاجة تاني لما كنت مقررة ان انا اشتغل في الريزن. وفجأة لقيت لا، الشمع محتاج برضو ميزان، فرحت جبته تاني. هو نفس الميزان. تمام. دي كده القوالب. بعيدا عن القوالب بقى اللي بنشتغل فيها بتاعة الشمع، في كبات ممكن تشتغلي في كب زي كده. تمام. او اي كب عادي، برطمانات، الكلام ده كله. الكب ده لقيتها برضو شكلها لذيذ وحلوة كده جميلة. في برضو حاجة اسمها المونديالا، هنزل لكم صورتها. طبعا الصور بتنزل. ماشي. جبت منه كوبين، قلت اما اجرب كده، بس طبعا ما بيرجعش تاني، يعني هو بيتحط فيه الشمع ما بيرجعش تاني. انما البابلز ده اللي هو الشمعة بتخرج منه وبينفع نعمل فيه شمع تاني. تمام. الشمع بقى طبعا انواع، في انواع كتير، كذا نوع من الشمع، ممكن 5 من اللي انا درستهم او اللي قعدت فترة ادرس فيهم. ده شمع اسمه شمع النخيل، جبت نص كيلو. وده اسمه الاموك، شمع البرافين اموك، هو اسمه كده برضو. جبت نص كيلو، هجرب فيهم ويا رب ان شاء الله يطلع حلو. لو طلع كويس العملية معايا وعرفت اشتغل ان شاء الله، هجيب تاني، هنزل واجيب خامات تاني. طيب، الشمع محتاج علشان خاطر الشمع لما بتسيح بيبقى لونها سادة عادي، محتاجة ان انت تحط لها الوان. جبت بقى 3 الوان دولت. بصوا، ده الموف. طبعا الالوان بتبقى درجة واحدة. يعني مثلا الاصفر ده في منه درجة واحدة. حابة ان انت تقيلي اللون قوي بتقيليه، حابة ان انت تخليه خفيف خالص بتخففيه، انت اللي بتتحكمي في درجة اللون. وده برضو هيبقى تحفة. الدرجتين دول عاجبني جدا جدا جدا. بس انا عايزه اشوف الاصفر ده في الشمع هيبقى عامل ازاي. ده الالوان دي اسمها الوان المايكا بتاعه الريزن. يعني اصلا اللي هتلاقيهم بيبيعوا خامات الشموع هتلاقيهم بيبيعوا خامات الريزن وكده يعني. تمام. دي كده الالوان. جبت برضو العطور. العطر دوت احسن حاجة ممكن تلاقيها في الشمعة، هو تقريبا الحاجة الغالية اللي فيهم. ده ريحة الفانيليا، وده ريحة الفراولة. تمام.
الأستاذة اللي أنا درست معاها، ربنا يبارك لها يا رب، اللي هي ادتني، قعدت فترة تعلمني في صناعة الشموع وبعت لي فيديوهات وتعلمني. طبعا يعني مدفوع، يعني تعليم مدفوع الأجر يعني، بس ربنا يبارك لها. يعني اللي هو ايه، علمتني وادتني حاجة نافعة تكسب فيها ثواب يعني. قالت لي ان الروايح اللي هي بتبقى عليها طلب اكتر هي التوت والفراولة والفانيليا، الثلاث روايح دول. بس انا لما رحت ما لقيتش غير الاتنين دول، وقلت مش مشكلة اجرب فيهم، ولو عجبوني هجيب تاني منهم وهزود وهشوف ريحة التوت وهشوف روايح تانية ان شاء الله. تمام. كده ده كان الفيديو بتاعي، ان شاء الله يكون خفيف ولذيذ على قلبكم كده، وتكونوا استمتعتوا بشوية المشتريات الحلوة دي. لما اجي ابدا ان شاء الله اعمل شمعة او اعمل اي حاجة، طبعا هصورها لكم عشان تشوفوا شكلها هتبقى عامل ازاي. يا رب يا رب ان شاء الله يكون خير. وبس كده خلصنا الفيديو، اتمنى يكون عجبكم. فيديو قصير شوية بس يا رب يكون عجبكم. ما تنسوش تعملوا لي سبسكرايب للقناة لو انتوا لسه مش مشتركين او اول مرة تشوفوني، وتفعلوا زر الجرس. ولو عجبكم الفيديو بتاعي النهاردة دوسوا لي لايك ليه على طول. سلام.